بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم
أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.